انا امكم حواء رضي الله عنها، جات تبارك لكم وتقول لكم رمضان مبارك سعيد. طرطق يا البارود، خلي العجاج ينوض، راه الحل ما يشاف. من الصباح وانت جاي حدايا بقيت تملط فيا، واش من نيتك؟ كنقول هذا غارسه غارسه وانت جاي كتبقى تملط فيا، صافي جمع كرك. والله يهديك. غتولي ملياردير بفلوس القمر. تلقي بركة قارعة، ويلي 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 ويلي، لا لا، ويلي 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 ويلي. ويلكم معنا، يتواصل معنا على الرقم في ال bio. ايوا سيادي، رحبوا معايا بامنا حواء. كيما كتسمع اخويا، ماشي انا اللي غندي الاثم، ولكن هاد السيد هادشي اللي كتقول فيه ما دخلش ليا راسي. صباح النور، صباح الفل والياسمين يا حلوين، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير على خير. اما امكم حواء رضي الله عنها جات تبارك لكم وتقول لكم رمضان مبارك سعيد. باش تعرف ما عمرك تحكم على بنادم من الوجه ديالو. دابا هادي اللي شفتها في الزنقة غتمشي غلط فيها. انا شخصيا زعما اللي تلاقيت معاها ما غنتوقعش منها تقول بحال هادشي. باش ما كتمناو الصحة والسلامة وباش ما كتمناو يا ربي، جيت نحتويكم بالاحتواء المحب لله عز وجل اللي تحتويت به، هو نكون الام المحبة لله عز وجل اللي جايباكم كاملين يا المحبين، يا الاحتوائيين، يا اللاليات، يا السياد، كلكم لقيتو ماماكم اللي ماتت لي ميمتو الله يرحمها، واللي باقا قول لها يا ميمتي جات، ميمتي ميمتك، رضي الله عنكم وليداتي. ودابا جيت باش نكمل لكم، نجيب لكم المهدي المنتظر رضي الله عنه. المشكلة كتهضر بواحد الثقة في النفس، كتبان ليا مسكينه مشات حلت الثلاجة، في بلاصة ما تجبد القرعة ديال الماء جبدت شي قرعه اخرى. اش راه ما يمكن زعما تكون anormale وهي كتصور في هذا الفيديو، واخا راه غالبا دارتوها باش تشهر ودير ال buzz، حيت حاليا الدريات ولات كتبان لهم حياة سهلة بحال هاد السيدة مثلا. راجل يكون زوين، قاري، beau gosse، لاباس عليه، يتهلا فيا، يدلعني، يهز هبالي، يديرني فوق عينيه وفوق راسو، يكون كيخاف ربي، عطيني 30 مليون في الصداق، بدل ليا طوموبيلتي، مشي ليا بزاف ديال التوب. والله حتى ولات كتبان لهم الحياة سهلة. هادشي اختي راه سيدي ربي وخاصك تحشمي طلبي منه بحال هكا. المشكلة قالت 30 مليون في الصداق وشري لها طوموبيل والذهب. هاد الحساب اختي راه مقال الزواج، دابا راه كتشاواي معاه على الباس وبالدولار ماشي حتى الدرهم المغربي، حيت ما كنظنش انا لا بقى سولو ديال راسو غير خسر هادشي كامل عف داكشي اللي كيتزوجوا على ودو الناس. اخي زعما كاين الدري كيفوا الشقوفه، احسن لهم ما يكميو الحشيش. ولا يمشي يتزوج بشي وحده بحال هادي. ها كنضحك معاكم الدراري، ولكن هاد النوع كيبان لي مساكن هاد السيمانة طايحة لهم شي carte mémoire. راه ما يمكنش واحد الفيديو واش عندهم ما تشكبوا على الويب المغربي. وقولوا لي وقولوا لي مبروك وباركوا لي. والمشكلة كنا اخبارنا بقات بيناتنا، الجزائريين الله يستر ساقوا الخبار. طرطق يا البارود، ها اللي قالت الشوافه، قالت لك خوتنا المغاربة سمحوا طلعوا ديالكم هادو. خلي العجاج ينوض، راه الحل ما يشاور، يا والله ما يشاور. drapeau ديال المغرب مسكين كيعاني في صمت. والصراحة خويا ما نكذبوش، ديتونا متلبسين هادو ديالنا، ولكن راه على الاقل فيهم الضوء على هادوك ديالكم. دابا بالله عليك واش هذا لوب يا صاحبي؟ باقي عندكم الوجه تهضروا علينا؟ اش كيسحب لكم ما نسيقوش الخبار ولا كيفاش؟ كراكم احبائي الحلوين الجميلين الرائعين، عصافير حياتي وعصافير املي، بغيت نعيط جواريني خاش ما بقاتش نروح عندهم كاع. هذا بهاد الوجه صاحبي والله تصرف فيه في المغرب تيعطيك شي منافري ولا شي راجل كيجيبها من فم السبع. المواصفات ديال اللوبيا ما فيهاش. بغيت نعيدهم، هادو هما جواريني كاع. جواريني عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير. وما ننساش انا ما عيطتها وقلت لها كل عام وانت بخير. دولة يا صاحبي عندها الخصاص من جميع النواحي، ما كاينش شي حاجة اللي فيها تحمر الوجه. انت اخويا انت بهاد الفلتر على من نحسبوك؟ خايفو يكون كيشوف راسو في هاد اللحظة زوين، مازال هذا بعدا الجماعة. انت اخويا مع كامل احتراماتي لك وجهك ماشي داير هادشي، وانتي محشوماش. اش هاد الحالة سير كديري في الدراري؟ والله يا خويا تصحاب لاكوست ولا ريني خصهم يكونوا حاقدين عليك في هاد اللحظة هادي، والتشرميل زعما واللعيبات، تجي دريه دير فيك اللي بغاش. فيلتر ديال الدريات كتصور بيه وفرحان مع راسك. راه ولا شي حاجة ولا شي. هانتوما انا وصديقتي غاديين للشغل. هاي. دابا هادشي كامل وفاش كتهضر مع شي دريه وكتقول لك انا في الامارات وكتاخذ عليها شي نظره خايبة كيبقى فيها الحال. هادشي راه اسبابكم في هادشي، تفاهموا بيناتكم. كيفكم؟ كيف احوالكم؟ يتكلم معانا، يتواصل معانا على الرقم في ال bio. اي. عامله التويش هي اللي دارت الاخرى، باينين الشغل ديالهم كيفاش داير. وبلا ما تقول لي باش عرفتيهم في الامارات، حيت هاد السيدة دابا حاليا راه معروفة على الصعيد الوطني، وهي حاليا دابا في دول الخليج، هنا بلاصة من دول الخليج الله اعلم، المهم في دول الخليج. وبيناتنا عاوتاني من واحد الناحية طرف ديال الخبز صعيب بحال هاد النوع، تا هو مسكين اللي ناض شرا تليفون، اسمع شي حاجة سميتها الربح من الانترنت، ناض شرا تليفون وجاي باغي يربح الفلوس من الويب بهاد المحتوى. الرهاب الاجتماعي خلى ليه في antibiotique شي حاجة سميتها النظرة ديال المجتمع. تلقي بركة قارعة. طب ويلي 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 ويلي. اخليني من 30 مليون في الصداق. لا لا ويلي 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 ويلي. طردك شي سنانك، شو كي طردك الخدم؟ تاوست. شو الدم في العظم؟ زوج اقتصادي يا خويا. حاليا هاد النوع ديال الدريات هو اللي باقي في المتناول ديالنا حنا الدراوش. خرج. واه ويلي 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 على مرتي. المشكلة كتاكل في عظم اللي قعدوا حتى شافوها الجزائريين روينتنا كحلة، والله الا غيسحب لي ما عندنا المجاعة في المغرب. يلا سير حتى دابا قنعيه يرجع لافريقيا. يا ربي شكون هذاك اصطناعي، والله الا حسدتو في هذه اللحظة صاحبي. شو الدريه اللي مدبر عليها كيفاش دايرة بهاد الوجه، حلمه ديال العصر صاحبي، وما غاتخرجش لك بهاد ال qualité. l'essence غالية وتغير. وبالروج ولا هذا هو الحل مع هادشي ديال غلاء الاسعار في l'essence والمازوت، خاصة اخويا الا كان عندك triporteur وكنت كترزق الله على وليداتك، راه هذا هو احسن حل. اللهم بغل على الاقل غتشري بواحد 80000 ولا 90000، غيضرب لك واحد قليله واحد 10 سنين الا تهليتي فيه. قال لي المازوت غلا وخوتي بغلا. تشاوز. درويش ليه الله اخويا، والله كيبان ليا مع هاد الازمة هادي غنرجعوا لعصر الجاهلية. في هاد اللحظة زعما الدراري اللي تلاقوا مع البوليس يقيدوا ليه السرعة، راه محترمه، راه يطير شي يمشي بواحد 5 ولا 10، هي خاصو يدير ال casque. احنا جينا نزورو، حنا معاه حتى الاخر، نطلبوا ربي حبيبي يجيب له الشفاء من عبد الله. واخا عاودنا الواقع، شكون قال لكم بانه اعتدى على مول شكون؟ جانا على تليفون اخويا، جانا تليفون. قالوا لنا بان راه دابز مع شي واحد. اختي راه ماشي دابز، راه كان غيصفيها لواحد الواحد، واللي ما عرفش هاد السيدة راه هي مرات داك الشيفور اللي هيت على خونا بديك الهراوه. الزوجة كيفاش دايرة العلاقة معاك؟ واش عنيف؟ مزيان حنين. تصور تكوني غادا وكا خارجه معاه واحد المرة قسما بالله حيت الصنداله من رجلو عطاه لواحد المراة غادا حفيانه ومشات للدار حفيان. سبحان الله. هادي حتى هي زيدو على ديك اللعيبة ديال ولدي مسكين مشى مظلوم، هادشي كامل وحنين. كون ما كانش حنين يعلم الله كنت شيرا فيه بشي فردي ولا هيت عليه بشي طيارة ولا زعما. ما هادشي اللي تيقولوا عليه راه ما فيهش، راه الله يعمر له الدار زعما، راه ما عرفناش هاد المشكل اللي وقع له، ما عرفناش. اختي راه ماشي كنقولوا راه حنا شفنا، ما وصلكش الفيديو ولا شنو هو؟ باغا ديري براسك ما في خبارك والو. سامحني قلت لك انا كيفاش كنتعامل مع الدراري وماما خايفة عليا منهم. ما ترساش اخويا، من الصباح وانت جاي حدايا بقيت تملط فيا، واش من نيتك؟ كنقول هذا غارسه غارسه وانت جاي كتبقى تملط فيا. صافي جمع كرك. والله يهديك اختي. واش شنو الله يهديك؟ تا من الصباح انا كنشوفك ما باغيش ترسى. الله يهديك. وصافي حيد يدك جماعة، ما غنقربهم لك. هنايا شد هنا شد شد هنا ولا شد لها؟ شد في قفتك وجمع يدك شدهم عندك. خلاص صبنا من قبيلة خالتي هو كيبقى يتملط فيا، ما بغيتش نشوفه. عاش والله يرحم الوالدين. دابا ما شفتش هاد خونا اللي هاضر عليه، ولكن باين مسكين درويش منافري ناضت دارتو سبه طلعت على دارو فيديو. حيت راه ما كنظنش انا زعما واحد بعقله غيشوف دريه دايرة حسانه بحال هادي وغيوقف عليها غيتلوط عليها بغى ياخذ من عندها النمرة. انا شخصيا ما نقدرش نديرها، حيت وحده بهاد la façon ما غنتيقش باللي هي دريه. اش راك تبان لي مسكينه من عاد ما فيها الانوثة في هاد اللحظة هادي. وفي حاله لا كان هادشي بصح وهاد الفيديو vrai خويا راك تستاهل هادشي اللي دارت فيك. هاد الفيديو تا هو في حالة كنتي كتسمع بديك اللعيبة ديال دعوه المظلوم مستجابة، ولكن ما عمرك شفتيها بعينيك، دابا غادي تشوفها. تخيل معايا الحاجة صاحبي بحال كيدير قيام الليل، ما عطلوش، ما كاملاش 2 دقائق السيد مشى فيها. علاش كيقول لك العجلة من الشيطان؟ كون بقى في بلاصتو وريح وتفاهم معاه ما كانش غيوصل لهاد الحالة هادي، لا هو لا طوموبيل. غير هي هاد نكريها à long terme، باقا خايفة منها حيت فراشي. قال لك ثمن بارطما كوزينتي صلحتها ب 30 مليون، 30 مليون صلحات بها، ما كوزينه مبنية كلشي صلحتها ب 30 مليون، لعيبات اتاويج ثلاجه جليج. كاين اللي مسكين باغي يشري بارطما في السكن الاقتصادي والعين بصيرة واليد قصيرة. باقي جديدة، شفتو كوزينتي راه باقا راه مصايبه ب 30 مليون غير ديك la cuisine، donc خفت نكريها à long terme ويكرفسوها ليا الناس، يعني تا هي واخا à long terme calme كتبقاي tranquille. حيت بزاف ما بغيت نجاوبكم، حيت بزاف كيقول لي حفصة واش بغيتي تبيعي، الا بغيتي تبيعي راه on est intéressé. صافي هذا ما كان. 30 مليون كوزينه، على من الله الدار بشحال طالعه عليها وباغا تكريها من الفوق. كاين الفلوس في المغرب، حنا باقي ما عرفناش كيفاش اخويا. انا ماشي جيت لكندا ضربت تماره على راسي ووصلت راسي لداكشي اللي انا باغا باش يجي واحد فقير حقير. انا كنبغي راجل يكون زعما يكون كيشوف الحياة بواحد الشوفه اللي يكون الطموح ديالو اكثر من الطموح ديالي انا. صافي هادشي اللي بغيتو الفقراء. ها هي مسكينه كونت راسها ومبقاتش باغا تزوج بيه فقير، باغا واحد واصل في هاد الحياة. اما غنشوف واحد قل مني صعيبة عليا ما نقدرش الصراحة. وهي راه من واحد الناحية عاوتاني صعيبة على داك اللي غيتزوج بك، حيت ما كنظنش انا شي واحد نفسك في ال niveau، حيت باينة انت درتي الفلوس بحالك في ال niveau غيجي يتزوج بك بحال هكا، راه حيت كتبان ليا الحاجة راه وقيلا كبرتي شوية بزاف كاع، ماشي حتى شوية، من هاد الزاوية بعدا اللي مصورينك فيك تبان ليا كبيرة. ما نقدرش نكون مع راجل اللي يكون زعما سقف الطموح ديالو نازل، صعيب عليا. راه ماشي كلشي عنده طموحات، راه كاين اللي الطموح ديالو اصلا هو يحط رجليه في كندا، وبالنسبة لي راه دارو وفاتو. يمشي يشوف حياته في بلاصة اخرى مع خويا راه واخا يكونوا عندنا الجنسيات ديال العالم كامل، ماشي على كندا. انا شخصيا ما نقدرش. شوف انت زعما لا واحدة اخرى اللي تقبل عليه. علاش ديك اللعيبة ديال بانك تعاوني معاه باش توصلوا لشي حاجة؟ ما يمكنش، حيت غيتسناني حتى انا نجي نتعاون معاه، خصو يجي على الاقل واجد، فهمتي؟ نشوف السيد اللي غنكون معاه انا يكون انسان طموح وباغي يدير شي حاجة في حياته. انا ماشي جيت لكندا ضربت تماره على راسي ووصلت راسي لداكشي اللي انا باغا باش يجي واحد فقير حقير. وعذبتي راسك الحاج، والله الا عذبتي راسك. زعما كون بقيتي في المغرب وتزوجتي ودرتي وليداتك احسن لك من هادشي اللي كديري فيه دابا. غتولي ملياردير بفلوس القمر. خويا دابا واخا تعطيه مال اليتيم ماشي فلوس القمر، ما عندوش مشكل، كيعرف من الاسلام ديك اللعيبة ديال الرزاق الله. الله اكبر، هادشي زوين هادشي. ترى اش غنقول لكم، هاد السيد هذا راه عنده الفلوس بحال التمنسي. وهذا فينا ويلي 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 فينا. واش بغيتي تردي ملياردير؟ راه كتاب الله كامل شد منه آية واحدة، ديك ديال اللعيبة ديال المال والبنون زينة الحياة الدنيا، صافي هادشي اللي شد من الإسلام. ما كيعرف لا حلال لا حرام، طلع مع دريات متبرجات ما عندوش مشكل، باغي الفلوس. مكرهناش زعما شي جهات عليا في هادشي ديال الإسلام يدخلوا ويحيدوا لهاد اللقب ديال الفقيه ويمشي يخدم على راسو، حيت هادشي اللي كيدير فيه راه لا يشرف الفقهاء. شبان لك؟ وتا هنا الدراري نكونوا سالينا الفيديو ديالنا. الا عجبك الفيديو ما تنساش دير like، شي commentaire زوين، وكنتي اول مرة كنتي هاد القناة هبط اشترك فعل الجرس، ونتلاقاو غدا ان شاء الله، حيت كل نهار فيديو مع 6 ديال العشية.